شوفوا هالمنظر، شوفوا لي هالصينية كيف عندي صارت هيك احلى وارتب واطيب. اللي ما جربها هيدي الوصفة يجربها ضروري. اكيد كلياتكم محتارين شو بدكم تعملوا اكل لباقي الايام لرمضان، وينعاد عليكم بالصحة وبالخير والبركة. العيد قرب، فقبل ما يبلش العيد حنعملكم اليوم اكلة يلي هي الجوانح. شوفوا عندي جوانح بلدية جايبهم، شوفوا حبتهم قديش. اول شيء اللي بدي اخده بدي اعمله بدي شيل هذا كل شيء زياده منهم. هلا بصراحه انا ما نظفتهم قبل ما اصور، بالعاده بنظفهم وبصوركم، بس هالمره حبيت نظفهم حدكم لحتى في شغلات كثير لازم نتخلص منها من الجانح. تعالوا شوي قرب شوي الكاميرا بس لحتى نفرجيهم. عندي هلا هيدي القطعه، طبعا فيكم تخلوها فيكم ما تخلوها، بس انا حاستغني بلاها. تمام، هاي بتحطوها بتعطوها للبسينات او بتعملوها شوربه بتطلع معكم كثير طيبه. وهي عندي الجانح هون، شوفوا كيف صار عندي مثل الفل. حاخذ واحد تاني كمان، شيلوا بس اللي هيدي اللي هون القطعه الزايده، هيدي اللي هون، وارجعوا شيلوا هيدي شلناها هلا مع بعض. تمام، يعني كثير هينه. هلا كمان غير هيك طلعوا فيني هون، غير هيك يعني حتحصلوا على الطعمه والنكهه مش مثل ما بتعملوها بالعاده. على فكره خليكم معنا، ما حدا يقرب الفيديو، يعني اللي بقرب الفيديو حازعل منه. بقى خليكم كلكم عم تتابعوا الفيديو من اوله لاخره لحتى تدعوا لي على الوصفه يلي انا عم بعملها اليوم. يلا خليكم معنا. بعد ما خلصنا التقطيع طبعا مثل ما قلت لكم، الشغلات اللي زادت منهم هذا الجانح اللي قلت لكم شيلوه، ما تكبوا، فيكم تستعملوه بالشوربه، بيعطيكم نكهه كثير دسمه وكثير طيبه. حتى فيكم تستعملوه من اي اكله مثلا او اي طبخه، ورق عنب او كوسه محشي او اي شيء، تحطوهم تحته كمان بيعطوكم طعم كثير طيب. في عالم كثير ما بتعرف هذا الشيء، بس نحن عم نوجه العالم اللي ما بتعرف، فكتير بيعطوكم طعمه طيبه بالاكل. هلا من بعد ما قطعنا او نظفنا، عندي هون الجوانح كلهم، وهي عندي البهارات هون. بس ركزوا معي بالبهارات شو هن. عندي هون ملعقه كبيره فلفل اسود، وعندي هون نص ملعقه كمون، وعندي ملعقه ونص ثوم بودره، بيرجع عندي اوريجانو هون، عندي ملعقه ونص كبيره اوريجانو، وبيرجع عندي هون شويه كاري، نص ملعقه كاري، وعندي هون معلقتين ملح كبار، وهي بابريكا. طبعا فيكم تحطوا الحر، اللي بحب حر البودره فيه يحط معها حر بودره، بس اليوم ما راح احط حر بودره لانه في عنا ضيوف وما بحبوا الحر ابدا، فحاستغني عن الحر. تعرفوا دائما فيديوهاتي بتكون فيها حر دائما. فهلا هاي المكونات كلها سقطناها فوق هالدجاجات. يعني بعد ما خلصنا بعد الاكله بعدها باولها. عندي هون الزيت، تاخذوا معها شويه زيت نباتي، بدكم تضيفوا زيت الزيتون كمان ما بيأثر، بس حنضيف نحن تقريبا فنجان قهوه زيت نباتي، ما حنكتر اكثر من هيك. خليكم معنا بعد ما انتهت القصه. والشيء الاساسي يلي هو بالطبخه، شو بتقولوا هيدا؟ الخل الابيض. الخل الابيض انا يعني دائما بستعمله بكل الطبخ اللي فيها، الاكلات اللي فيها دجاج، لانه شيء فظيع يعني. بيخلصكم من الزنخه، اذا في جراثيم بيقتلها، اذا في بكتيريا كمان بيقتلها، اي شيء يعني. الخل الابيض كثير بيساعدكم، حتى بيعطي حموضه للاكل، وبيعطي كمان طراوه. تخيلوا طراوه للاكل بيعطيها شيء مش طبيعي. حطينا تقريبا، خلينا نحط بعد شوي، تقريبا شي فنجان قهوه كمان كبير خل ابيض. وبرجع عندي هون اللي هو اليمامه، الرب البندوره، حاخذ معهم ملعقه، ووحده تانية كمان ملعقه رب البندوره، حاخذ ملعقه تانية معهم، رح ضيف عليهم. هيدا الشيء الاساسي كمان اللي هو الكاتشب. على فكره الكاتشب مش مثل طعمه الرب البندوره اللي حطيناه او معجون الطماطم، لا، الكاتشب حيعطينا طعم محلونة عليهم للدجاجات، وحيعطينا طعم كمان ولا اطيب من هيك. هي حطيت تقريبا 3 معالق كاتشب كبار، واذا بدكم حطوا 4 معالق كاتشب كبار، لانه الكاتشب بقلب الدجاج بتحسوا كمان طعمه جديده وغريبه، بيعطيكم طعمه محلونة وشيء رهيب، شيء رهيب. يعني انا ما بقول لكم على شيء الا يكون شيء طيب، فاتبعوا الوصفه بالتفصيل هي اللي عم بعطيكم اياها. شوفوا هالمنظر، شوفوا. يعني هاي المكونات كلها هلا من بعد ما ضفناها هون، وبلشنا هلا هون نحركهم كثير منيح لحتى الخلطه اللي عملناها مع بعض تتغلغل فيها من جوا، لانه الريحه دمار. يعني انتم هلا لو عم تشموا الريحه مثلي، انا بقول كنتوا اكلتوه ني، لانه ما فيكم تتحملوا. عن جد عن جد الوصفه لازم تجربوها، لانه بدي اياكم تحسوا بالريحه اللي انا حاسسها هلا. تمام، فهلا يعني حاولوا قد ما فيكم تفركوهم هيك بايديكم منيح
لحتى مثل ما قلت لكم النقعه كلها تتشرب بقلب هالدجاجات. تمام. وفيكم شغله جديده، يعني اللي يلي له خلق في يمسك الجانح، في بس يشرحه بالسكينه شوي صغيره، تشريحه وتشريحه ثانيه، يعني هيك تحصلوا على نكهه من قلب الداخل من جوا. انا ما عملتها بصراحه لانه هلا الساعه عندي 5:30 وما عندي لحق على الافطار، فعم حاول صور لكم الفيديو بسرعه لحتى لحق على الافطار. بس شوفوا الفخذ كيف اخذ النكهه كلها. مثل ما قلت لكم اذا انتم بتحبوا فيكم تشرحوه بس هيك شرحتين صغار بالسكينه وبتصير النقعه صارت جوا. فهلا من بعد ما حركناهم عندي هون صينيه، طبعا هي الصينيه جديده لحتى يكون كله شغل نظيف وتمام، واهم شيء تعطونا رايكم بهذا الفيديو. طب هلا شوفوا هي النقعه صارت هون، حبلش وزعهم بقلب هيدي الصينيه. شم يا حسن شم. والله راسي عم يوجعني انا. جد كنا جوعانين، وهيدي الاكل اليوم دوختنا راسنا من كثر ريحه مش طيبه فيها. شي بشهي. وهلا هيدي الصينيه خلصت، وزعنا الدجاجات كلهم على كل الاطراف، والريحه ذبحتني بصراحه. يعني انا بس قاعد عم شمشم ريحتهم من كثر ما انهم طيبين، وناطر ليقدم. على كل حال هلا هيدي صينيه الدجاج او صينيه الجوانح رح فوتها على الفرن لمده ساعه رح اشغلها بس من تحت، ما تشغلوا فوق الا لما بدكم تحمروا الوجه اللي فوق، بتشغلوا اللي فوق لحتى ما تحترق معكم فورا اذا شغلتوا اللي فوق. خلوها لمده ساعه من تحت، واخر 10 دقائق من انه تشيلوها من الفرن فيكم تشغلوا اللي فوق لحتى تحصلوا على اللون اللي انتم بتختاروا. فهلا رح اخذ هاي الصينيه وحطها بالفرن لمده ساعه، ولما بدي احصل اللون اللي بدنا اياه فبس شغلوا اللي فوق 10 دقائق حتاخذوا اللون يلي انتم بتحبوه والمحمر والطيب. فخليكم معنا. شو معلم شو عم تعمل هلا؟ شو هلا كمان؟ هيدي الاكله هاي الاساسيه هي ها؟ هاي الاساسيه هيدي الاكله لازم تكون مع الجوانح، لانه وغير الجوانح هيدي الاكله اساسيه. اللي ما بيعرفها الاكله هيدي رح احط لكم رابطها باول تعليق. هلا كلكم بس خلصوا هذا الفيديو الكل يدخل على اول تعليق، حاطط لكم الوصفه هونيك. اكله دمار حتعملوها برمضان وبغير رمضان لانه كثير طيبه. اكله تكساس، بطاطا تكساس، تخيلوا كيف بتجي، يعني بتجي مربعات صغيره او مكعبات صغيره. فروحوا شوفوا الفيديو لما يخلص هيدا وبتعطوني رايكم على هداك الفيديو كمان. يلا خليكم معنا. عندي هيدي البطاطا هون تكساس اللي قلت لكم روحوا شوفوها. هلا عم بلش احط لها الجبن، يعني الجبن شوفوا الجبن. وهلا العون عنا الطبخه خلصت. تعالوا شوفوا كيف طلعت من بعد ما شويناها بالفرن، شيء ولا اطيب من هيك. بسم الله الرحمن الرحيم. شيء روعه. بفرجيكم هيدي الاكله اللي قلت لكم تكساس. خلينا نسكب هيك قرب شوي، قرب بعد. كمان بسم الله الرحمن الرحيم. خلينا ندوق احدكم هيدي كمان. عن جد اللي شوف الجبنه، اللي ما جربها هيدي الوصفه يجربها ضروري. انتم رايكم بالبيتزا بالفتة هون كمان، بس هيدي الجوانح جربوها. يلا رمضان كريم على الجميع وصحة فطوركم. انا حافطر هلا، اعطونا رايكم بالتعليقات. يلا باي.